زي ود زي كيم حيسك خشاف هذا خم ديالك نيخي بقى الساي هون كلي نقدر كنقدر مهزمه هاي لما نقرك توصل لها كو عيردك هذه استخس حلني الكر بس يكون كرخه هاي لا ابشي لما لا ابشي لين بيسخت نغرو نرخد امو بسرو يخون يخطو سلامات بيتسب خميني هاتم دحنا دينا خمي تخونو ያው አነ እግዚአብሔር ይመስገን ደህና እየ ስኻትም ለለኹም ሰላም ክትኮኑና ኩሉ ግዜ ትምኒተይና ንክርስቲያን ዝኾንኩም ጸመሩ አህሜኒኦ ንሙስሊም ለኾንኩም ለረመዳን ህሜኒኦ ከመይ ገብረና ኣሎ ያው ጥንካረ ህዩ በዓሉ በሰላም ይፈጽመና ኩለኩም ይደልና ኩራት ቤተሰብ ሃዋሁና ለሆነም ትሪኡ ወለኹም እምነትኻ ምጥንካር እዩ كحلف زنهازنا مات بزحت فترة هاتي يوم لأودارجا وهذي قدم عم تجري يا إثيوبيا مات أوانا خاوت هاتي دارجا بتعمي تو فتان خنوت هات يوزح نيرو نجارجن هذي دارجا أمو زحت خاوت هاتي دارجا تو نجارات تصحى في حنينا سكي فتار بعلي الله كلكم يدل الكرات ملكتي سنة من ناي نخلو سنة أيمو سكي سنة يتأمنا فتار بعلي قللنا نا كرات بيسب لو ما عندك انت اي كلكم دلين اكرات بيسب حدا جسي سؤال خان ايشتي لمسلو نغرات نتعزونا وراس قنورمو امودات اسم نغراتهم صفيحهم كالي عينت ملختي يمصو ترديهمني انس بزح نغر بزح غزي شلل يبلمو كاوس لكس سوست تمرته يبكا دبال بولدي لخنا ملكتس يبكا نا تايخلكم دلس ملكت لهذا شلل لولو نجارات بزحت نيو أي بفلاي ناخر كرنا قال تخيل بفلاي سك بعد يفلت على هزري حلفي قال لا عينة لولو ماتي أنا خام لا ولا خصي كما يرد خونس خاتم لا سؤال ولا لخنا تبودر كويك على لخنا نات أشمر عم سيلو لا تعرف أن سوالاس أي سكي كا ولا تردين ده اللي كوي سقيبل الناس هم يرد خونو زنجار سستعيو سق ما هالدخل يحس بصرخس من تع بزح معلتي حسب بزح مع التفسير خمات من نقار ريح لمتى هم بتسوي خم من نقار ريح سي مكابع لي فلتوا إلى خا حدي كاس أمال نا عندي أنا عندي معتي هم إلى يسأل النيرة نقر قل لهم عندي سئلة مر لا لأنه قدايني أمات إلى خا عندي نقر نير نيفت إجن بزح مع التسقي بالمو قاس نقر ريخت نا لما أنت دقاقة مخون النيو نقر سول من تايو لخون لون دعي فلتي لما أنت ملسك أجنير لي لول جمهني أنا سكي كورات تملكت عام مسايهم تنقرسو أنا لي سحتت تو خالي تنقر سوي سحتت للو مسايهم رأيوهم كورات بيسب لما أنتي لا لخنا قاشا كوس لكمية تدقى قامي وخينني بي عيمو تنقر خي شاقن أنا لي سحتت نسو سخاتم تفردو أو كومنت تفردو ماتي فالسحيتنا يعرمون تجريو لي جن تدقى قامي يوك سؤلو نأخذ زي مزانا وفرد زكاة سوني مش كم أخينن إياه از فيديو زل أرد الله هنا سكي قطع خيدا السوس خوجني إياه لما أنت لها نملسين أو خاتم حيزك متسية تخكل لي إياه هون خوي سخاتم تفرد دماتي نا تخكل لي هون خوي أنا يتجاجسو سخاتم تفرد لهم نا هذي كاب جزء أردي ناتوقس كوي أنا نامان أنا تتجاجي أرجو تتجاجي خاولني من هالوقت سوف تتجاجي لازي أزي أي اللي نخرجكم يا ندعي أفلت إدرا أنا أخذتهم كون كله في الشيخ لك لأني بتعمي تنادني هنا تاي مسل مسايهم عمري وما أنا كخري حز رجيم لا مسايهم بيسا خاب جزات بيسأني أخو سلام الله بيتسب أمسري ولهم وخورات حوات كيفي كاميرا ماني جيريني أخفت لي أنا سكي هذي داكي هاي متيني أخو داكي بحوي أو كيفي كياس لهم فيديو قد دود سلت وع داكي حوي متيني أخو أوريدي كاميرا ماني متيني أخو ناسكي خزي كندي معلتي أنا خص أمام كينا نكيا يدور لهم سايخوهم تختاتولو كيا انتري والهم كرات بيسب كيا أنا دور في هزمة أنا كيا متسويتي عم تري والهم نا سكي تاخذ ريا يلو وياك اوكي لا دو نحنا يا همين يا اخي الله تطبق بقى نينا نحنا دخي الله جزادي اي جزابا
نيخا غزا أما دليك نير سراح يسكرت خوني عبي أو غزا نصدي متى نير غزا سيلا دقة بخرخوا كده لي كي انتن سيلا دقة خواقع كده لخوا نقرني الله شيء عبي لا يمهم زكاة تريني خدقة نيخا وزبري دقة دوسي أها شو أنا ما خلي مثل لها أي نيخا سبيك الله تالي كرات بيسو هم سريوا لهم كيا طوعنا عطينا هنا اوريدي موبايل حزري كاميرا حزري تفلتي كل تقدم خلت سلكي هنا هاي ما تفينا لي ما مسكين هرا تدارينا انا نيرنا قدي نانا الله انا ما في لازم على خقني لك يا اخي ما تلس كيفي بيرني أنا أنتني لست مني أخي إمبارح تعيم تشكري كيف ليه أوكي وطيدي أوكي ها مني أخي نحن إيه مسكون أنا ما كنت أعطى جزء خي خون قال لهم خيسي لو زي أكل لك دليل سياسي زرو همزو حتى عرفت إعلان نيرني فارني أخي أي سلام لا سلام لي خوني سلام لي همزيو عيننا همزو بقهر خطفانك سلام يو كوني لك تخونك لجن سلام يخوني ها أنا دنا خانكم شكرا لي وأنا قراني دمي كنا قرك أنا ما هم من قر عدي وعلي خاو جزانا تهنففكم تيرو زي تنخل خينا كنسي كياوي حدا أول عليك بتعم بزحت بدرات تزح لخير دك ليرة يردك الذي ما تهمز تمسي بزح جزء تعزيواي سيلخا زريانا ولا رحتينا ندحرني ناس كارعتي ناس فليخسنا عين متقعت مكري هذا الناس لا يفلتي بقرخ تخون تخليها بقرخ تخون لا تسفى يقبر قندينا يكوا بقرخ خوي تخون نايم متقع تداغا مخون كله بقرخ ايولي واي ترديكي كز قدم هزي لخنا تتناغيرا ولا ليكون لا انا تخكل له سؤال لا دس لخيلن لا يمعصاي سؤال انت تقبري كاولا لعنت قدم لخنا غزي ماي غزا انጫት نيرنا ጫታት نير ماي غرن ጫት نيرنا وزن ابوش اديم دال سرحنا اديم دال هذا بزح انጫት نيرنا صدقي كاو كونيلكي تاي خم لغور كيفلتي انا لوصو لكلنا معر لخم لسع كم لزناقع سخوتو صير يقول له جلس بقى لا ارچس كله لا ارچ خطقعنيو فلاي مسكيف تخوينو داي ايحزلكي زرو زرو ببعل غزاخي سلخونه ديخون ايفلتي بقى لا اي ديودو ما نخت مكري كاولا قال خونا انا بيسع على قال ولا لا تጫወትና ገለተኒ ራስ انا تفكرني حساب علله الله خلاص باي بسرعه ارچ ما تفكري هون كاين يخوا تايو تا هون كاتلني تالا غورك خيا تايو ما تكون لك كده نو انا ماني ان باغنس سمع كده ليبا تاخد هز لمنتاي خم تخون زر تهليكا ود كم يጨርሽ انا نغرك ويس هز ملسل ኧረ ንገርኒ ምን ጋርስ ታይ ተተናገርክ ታይ ችግር ነው ይወሪ انا كونيل فدي تايو تلخا كونيل خدي تناገርስ بسرعه تاي غيرك كونيل بانما كامي كونيل ማለት ታይ ልቆር ኮነ ገመዲ تاي تغبر تاغيرم ማለት كز لامنت مالتي ابوش حراس كوينا دو ابوش حراس كوينا لهليت اوش تخونكم انا دغدنيو خو يسرح لهم ازا سف خوينا كو يسمعكم نيره تاي تسمعي ناي تحمين نيرها اوزي خوف بمالاس دسيو للنيرها تلنيرها خيدي جزايت اخوينا قلت انا لابو شريا ابو حراسيا لابو شريا بي انا بتسخب نور خاي بتسخات خون النور خدو خميل خحنت مع الخوف لي بهال اتاي تدخل لك تاي ما كون انا ما حنت لك انا سنا اخ بدي لك اني هو لغورك نغير سترح لي هنا سترح تدخل ما صبوني تاي ما غير خلي ما تاغيركي لا خلي لني انا معات تاي غيرمو انا خولد حراش خطولي انا خولد حمص بعربي لحممك حمص كيت كال اهدو حنت معلت مودا يستعد قريك تاغبر ما اندحرت عزيز ما تاغبر انا اهدي دي تاخت ازاز ما ترى شو معلت مغريست تفلتني اخوك انا لا اخذ لنا نهار تفلتك اي هنا ارجع انا سي لازم انا ابو شي ليا لا سرح هاي لا ابو شي مالك ولا ابو شي لين بيسخات ناغرو نر خد امو بسرو يخون يختوص مالتي رسنا سرعت كورك يا سلك تقلدي انا سرعت غير لو وقع كله ارجع راسم هذا اسو كالاي تو انا خولت الخخايو سالساي تردي كدي كذا خنغير نغو خنغير سي ها ليه تقسقس كاكو خل اخير اي دبرك هيد نشتي تاي خبرني ريت كلها كرومكو
كو نأخذ في إلكو يمكن دلك نأخذ في إلكو يلسر لك أنا الأخذ في هذا مسكور ما يتتحزنا أنا مس سرو مس كلها تترديك أنا سلا أخي خم خوني لجزاهم بملوس كم يقبل وأنا لكونيلا أذا حكم متأملت لأخذ رح الجرخوا بزوي أرجعنا بزحنا قريل حسب كوني رأوا فريق خاني أخذ نقول لهم بخندين قريل حسب كوني رأ رشيستر سلكي أجاجر أنا همزي إنتني جوري أنا هم تلي كذا خلي كود ما لا ملصق أتحفتي تأخذ يا تأخذ تواقع له ليه لهندوت كواقع هني أنا سألي لي تاخذ اللي تتأبي مسيلكي أنا قريتها محدارة وش تخا أيفوتي ما منك سمعنا زي كذا أنت نقرأكي قريتها أو وش تخا محدارة أيفوتي تردي خندك يا واي أنا تلاحظت كوال متأخو مالتي كيا همجة أجير خنيري بوزح مع التورة ترديكي أما يمستاسيلكي سؤال خا أبجزال نقول نقرأ يملسلها ولا هل تخلى خنسي يخونتي إلك ما تغيري لك أنا متأني هو أنا تو قريتها سي سو بقى أنا مالو إله عارفين عبوا علن سرح جزان أمشيني لا ريال دق إياه عارفين عبادي وعلى سر هنا دعسة بنخد أمشيني لا هنا الخا لا خليه أجزال خوف الخط تعد ركان أجاجر أنا خوني للأخ بدلك الأخ بدلك من معني سرحي أنا إسخاتهم كتعوي إيه دلي إسخاتهم كتلواتو أنا لهم إدلي بقى أمو عند حرام دل ما نلعب بروجرام سرح الليلة كمان متعد أيني ما أزم ما أبيك أنا كل جزين ما أسكت شيء خنت فل زي ودي زيك يمحيس كخشام هذا خم ديل كنيخي بقى الساي هون كلي نقدر كنا نقدر مهزمة هاي لما نقدر تدخل لها كو عير دك هذه إسخاس حلني الكرة تسوي خن كرها حلنا هالين ما تهاي أجري لكم متأني أخو حتى متأني أخوكم كندي خامت خاني خادي كندي بيب خبلو اللي تخندي جيرو ودارجو ركيا أنا من الأخ لحم خنا قريب بصروا بمسرتي لك له كي حفتي أنا الأخي أحميكي بصر لك حميك لا إدلي سمعني بصروا تني أخي من قد لا بصروا ها كيد مسيلك أرجو ها سبت تخورة ودا كأو بقى ولا عصرت لا بدلك أسخت خورة نايخا كو فليل ولا كو بصر فليل ولا أتكيات أخوان كتأجرك أنا زرو مالتي بقى أنا أحب ما أقدر أشاب تحكم خريكم يدلي أو تطبق خوينكم أو تطبق درجة بتحكم يخريكم دلي أنا نعخ كيازي أبروجرام سرحنا ما نعبنا في الحتة هاي الآن دقيقة يدوم قديح ما تتأقن ديالو الجزء أنا خد أخذ هاي قبر نأخذ هاي الآن صام أنا عارفه بروجرام سرح علينا كاكو لا يتخد ده شو تأخذ ده بيك أخذ أنا خوني لنا أخي قبل سرح وسحتي اللي بتأكل بصروا سخي معاتي خي تصير يخن ده أي فتي ها زرزر أنا خلنا كلمة أخو مرامل كي أسير خي بسريس معاتي أنا سيلا تايتو لأن تغني لا بتفكريه تايتو تغني لس سيلا خامنا الوقت سكي تايتو لني لما ناديا بصروا تحسك أخذ بتسخها هاي ماله أير ذاك يدي سخها تتصرح نجار وأتا أنا من ما يشرح خوي بنورمال طهن كمان واي لما نكو غير كيف لما كان متخاف نجار إن أبدا أدي أتخاف أبدا كتنجار خان أنا ما زي أخذ نجاركم ما تاخذوا لين تغني على إيمت إني ربع زي فرانكيو يا حبيبي تفكر فرانكيو أنا الأخ فرانكي جيركا من نجيرك خامل كفاية اسمعي بعلت جزوي كعب على جز فرانك برساي تسوي له ديو عطاتيكي هو ممكن بعد بيت أي زري ماتشني واه هيدا وكا ودي أفني بتعمل حسوك إني رقدم من دوالي تأي خودة متعبي بالنسك هذا أنا بشي حدث مثلي كلا إذا بروبلم هون كمان تهم تقبل لها أسخاء زي تغيير خسرنا متشيكا نغير كلام عادي رمسا خامين كاس راح يسرحي كلا مسكيب باي زي منو سرحي هون كمان تهم تقبل ودا أنا خاطر هذه برانكي جزاخ جورس زاقو صحف حتى تخون لا تنقني تنقني ويش حيلا قالوا كأني هوزي كم قرمكم كم كنت كوين أكليرا فكا أنتين أوين لا سيوني كيف بايزي خلاص أنا دي برانك تهون كمان تيهم تقولي بلع بأنا جيرك إصحاب برانك لك أحس كي متخان قن قرأت بس أنا برانك قبري متأنا ما أنتي نكيف زرو با أي خنينا وا سوا تأمر ذي إذا أصحاب زرو برانك قبرت خان خوفا مجمرة مسمني القبر لخان أحسن نازي كويو قرأت ملكة بايزي نرأيكم لنا الناس كنا وزول الناس لا تادي يرأيهم لدي هايو تاجرنا هنا
تاجرك يا هم تقول الله اسمعي دي برانك حسيب كم زعان أنت قمت إلى غيرك زياد زرو تايل نكرم أرتشسي لا ما نايل خالي ين صراحة لي ألف لي فيو أي أم زرو أي زخي أرتش برانك جورك مثل أي بهمزة عادي أما أسخلا حلف كده قمت إلى برانك وريه خجل زرو زي حلفيتي اللي يوتيوب شانل هم أنا نقبر فلوتنا هاي كيا بتخكل تاريخ النفط ما أخلصي كوكارت أرى هاي تلنا لا نمان مسيلني بتخكل كيا أنا خلنا ردا يجي ناقر لهوس لكن أحد أنا حاسة قديمة بقى لعيس هارك والجيران نباعي لسيلة لحسب كنت نيرة شعت دولة لي هونك ويلا بقول عقير يخطو عني شعلت أو عنك أنت حسابك حسب للنيلة حساسينا كالتهي للنا مرق لأبوش كالأي زخولد بقى عسيلة خقل يمت أنا مش ما صراحة بتذكر خا يمت كندي ما رامني ولا كونه خورات ملكتي توم ولا توم نجار حق خلهم عقات أم نسحمي ما أحدو تلفل أشوك أنت تهيلنا أحدو خيدا خيدا تانا مجمرة معلتاني رأيه تخلي معلتك إن أحد خيدا تا جزاه غير له أنا أحديني رسمي نوري أفتنا هنا خلهم مني أصلا كروم يقعد أم كيفي نوري أختول تلا شو أب شيء تول تلا يمبي كيا تول تلا نيري يقعد أم كمين نور أنتنو أركيو كريم من أنا خيدا يصير كوكي يركن قلتينا بعد حكي أخذ خير نا أنا زرو بقعد أم تحسي قيم لي خناس فرانكس للهنا يمبي ملت أبتهالي ولا لا يخنار اللي جورن با أوسم لا يخنار اللي جورن ما أقعد أم تحت كلهم توم كونتاتس نمان كوينو سموني زيجني خال كذا هاي لا تمخر كراوي مو سخاكم مستر كواخين كنها سابش ديش وكم الصدحان ناينا كم جورنا نيرنا كازجن سكرات بيسب زي أسلك عريا تخكل لي هذه هذه مستري له وياس مستر واخنني أوكي أفتح ويا بعد تجزو برانك بعد تجزو اللي متقعي مثلني يا غيرني كيفنا وانك عادة سلكي تساخي إعلانيو أنا إيدي ولا ما عندي زرها مختل تلخاسي هم مختل تلخاس ما من بيمتنا نقول خيان ما رمن تاي ما أزيو خلنا دائل عندي متين تاي لخوينا مهنات ما سوينا نجارات على لي شيء متين إذا حتى توصوره خلي لا أرد لا يلفس خلي لا يلفس من منتني خلي كأولا زهري حبة ما رمن بصرو أجزاء ساعات من السلكة كيلا وها ما تلو خنا ساعات تفي كأول خنا كم الشمع قايد اللي بتاع خنا دا أجري إلى متنا ردي خنا لاي ما أنت تساقي عليك النيو من قبرين خلي قاعد أسولك أمين أنا إيدي هوني خنا ما عندي زفرة زي حل في اللي يوتيوب channel يا أفتح 10 سست ندان تطويلني هو نشتغلاتكم هذا خلطة ميتساعد 10 سست بتعمل أنت تعسرت ربعت جن قلتي فاسلت ودنا في بردي درز عسرت حمشت اللي هون اللي جبوا أرجس اللي علي 3 4 5 تنكر أسرح اللي سرحك ما تحبوا له كأيمه يا ولا أرجس حوي لا دوركم ناس حبوا لهم لو تريهم لهم عوي على الدرجة بس حك رأس للدلي يا سبسكرايب لاجوركم عوي لهم فاميلي بتعمل فتيكم حريراتنا إني هذا سيولكم نا مع البرنامج بحاجوس جميلة بنده تودي إني هم منهم قبرك لي أراد فرانك سلوخنا حاجوس يجدن كواي قعدت ساقع أدخي زرو زيا سخيخ غير خني أنا إلى قحك ملس من هالوقت تموتشين نكا باي بصروا أشجارينا كيفي مساحة حدا خلت أداني إني أنا زي حد في اليوتيوب channel لأنه ما أنتوا علاجات بس ليرة أو منهم قبرك عادي لحسوا كيو كسمرم ليك سمرم يخديو ما أنتي سمرة قال أمك إنك أي سمر لانينا أنا ما أنتوا عليه ودي إني هم مسافر أنا هنا لي ciao ده إحنا كنا